아림 어디가? فين غادا فين؟ 왜? 괜찮아. 들어가자. 아리 안녕하세요. 아린이 예쁜 치마 입었어? 아린이 이제 건강해? 괜찮아? 아, 야 그럼 들어오자. 신발. 감사합니다. 이거 씨. 안녕하세요. 네네네, 괜찮아요. 괜찮아요? 네. 어머니 저희 저기 이거 보셨죠? 저기 네. 공지사항. 네. 내일 어린이집에서 배식 도우미 할 수 있어요. 아린이 밥 먹는 거 엄마가 볼 수 있어. 오, 진짜요? 엄마가 지난번에 안녕하세요. 지난번에 나한테 하고 싶다 했잖아. 네네네. 그래서 내일 올 수 있는데 오실래요? 네, 좋아요. 아, 그러면 이거 줘. 이거 여기. 안녕하세요. 안녕하세요. 오랜만이에요. المهم وجهي ديال الصباح هو هذا. قلت لكم قالت لي الا بغيتي تشوفي اريم كتاكل الماكله تجي زعما تحضري ليها في شحال من مره كنت كنقول ليها راني بغيت نجي نشوف اريم زعما نجلس معاهم نديرو شي activité هكا نقرا لهم شي قصه ندير لهم شي حاجه هكا في الروض. المهم ودابا قالت لي واش بغيتي تجي غدا. هذا ما كان الناس هذا هو راني لبست هذا الصبابيط هذا. قالت لي بغيت نلبسو بغيت نلبسو بغيت نوريه المعلمه ولكن مازال كبير عليها بلغينا بحال هكا مازال كبيره عليها. فديت لها صنداله اخرى اللي تحطها تما في الروض حيتاش بعض المرات وسط النهار كيخرجوهم كيدوروهم هنايا حدا الدار وهذا. فديت ليها صناديله واحده اخرى حطيتها لها تما. سلام بنات، بغيت نشارك معكم واحد الحاجة اللي كنستعملها لشعري مؤخرا، ولاحظت فرق كبير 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 كبير، لا علاقة له ب les produits، بالاشهارات، بهذا الشيء كامل. هذا المنتج هذا صايبوا ليا راجلي في الدار، وانتم كيف ما كتعرفوا ديما راجلي كيبدا يصايب شي حاجه، كل مرة كيخرج ليا شي قنبوله في شكل. شحال من مرة شاركت معكم في اليوتيوب داكشي اللي كيصايب ليا وكنستعملوه، vraiment كيعجبني. تعرفوا كاين واحد النوع ديال الشعر، وكان الصراحة الشعر ديالي من هذا النوع هذا اللي كنصايب ليه brushing، خصوصا في وقت الصيف. ودابا في كوريا كاينه الرطوبة بزاف في الجو، كتصايبي شعرك في الدار كيكون زوين، كيكون هو هذاك، غير كتخرجي برا كيولي منفوخ. عرفتي راه une fois كنخرج خاصني ضروري كنجمع شعري. قال لي OK، غادي نصايب لك واحد الحاجة ديال كيديروها الكوريين ديال الشعر اللي كيتنفخ. خلط جوج ديال المكونات هنايا، خلط ليا الشامبو العادي، اي شامبو عندكم، انا عندي هاد les shampoos هادو عاديين. خلط ليا نسكافيه، تخيلوا معلقه ولا جوج المعالق ديال القهوة ديال نسكافيه، نسكافيه البنات والشامبوان. تخيلوا ملي كنستعملو على شعري كندير ليه ال brushing، كنلقى ال brushing ابعده، ال brushing اللي كندير كيجي صبط، الشعر كيتملس مزيان، وملي كنخرج به في الرطوبة ديال الزنقة ما كيتنفخش. والسر هو قال لي بانه الكافيين اللي كاين في القهوة هو اللي كيخلي الشعر زاكي وكيغذيه وما كيخليهش يتنفخ، ما كيخليهش كيغير الهيئة ديالو. ماشي نجيب اريم. 그래서 이렇게 움직이는 거, 이거 이렇게 이렇게 하는 거, 이거 하고 싶어 나. Morning. 하고 다 먹었어? 응. 응, 가자. 어린이집 가자. 가자. بنات هذا فطوري، سمحوا لي ما صورتش لكم الفيديو كامل كيفاش صايبته. درت غير بيض مقلي مع الجبن مع الفرماج وكاس ديال اتاي. كاس ديال اتاي هذا مغربي، كانت جابته ليا صاحبتي شحال هذا من المغرب، ديال خميصه مغربي، ولكن انا درته بالطريقة الكورية iced tea، ولكن ما درتش فيه السكر حيتاش بطبيعة الحال دايرة ريجيم. ف yes، hello، انا وجدت باش نمشي la crèche عند اريم. غادي نعاونهم اليوم باش نعطيو الماكلة للوليدات الصغار، فهذا هو الدور ديالي اليوم في la crèche اريم. انا كان كيتحب لي غادي غير نمشي ونجلس مع اريم، نشوفهم كياكلوا هكا، نشوف شنو كياكلوا شنو كيعطيو ليهم، حيت بعض المرات كيديروا لنا بحال هكا. mais هاد المرة غادي نمشي وغادي نعاون في الماكله. وهذا هو المكياج اللي درت، simple، مبغيتش نكثر عليا حيت وليدات الصغار. وهذا شعري راه من بعد راه دايه معايا الباندا باش من بعد غادي نجمعوه حيت غادي نعطيهم الماكله. Let's go. 감사합니다. 있어요 이거? 소박 7kg 얼마예요? 2,000이요. 네. 와, 모로코 좋아요, 그쵸? 살기 좋아요? 또 어때요? 예뻐요. 드시고 요거 하시면 돼요. 많이 먹어. 아리마 안녕. 아리나 안녕. 가온이 안녕. 아, 그래? 어제 엄마 아빠 놀러 올 때 노원이 엄마 갔어요. 어, 그래요? 재밌게 놀았어요? 다시 와. 만났잖아요. 아, 민서 안녕. 근데 비 어렵게는 많이 먹어요. 많이 먹어. 알려줘야 돼. 어머니. 그냥 안 먹어요. 마시나요? 아, 운동하세요? 네. 언니, 멸치 한 번 더 먹어보세요. داكشي اللي بقى في الماكله تيرميوه، ما تيعاودوش يعطيوه ليهم في العشيه ولا غدا، كلشي كيترمى. 아, 감사합니다. 네. 감사합니다. 와. Hello، انا رجعت للدار. كيف ما شفتوا عطاتني المديره cadeau حيتاش مشيت عاونتهم اليوم في الماكله وهذا. So هضرنا بزاف بزاف، بقينا غير مجمعين. تخيلوا انها قالت لي حنا عارفينك بانك influencer وكديري داكشي ديال الفيديوهات ومشهوره في الانستغرام وعندك متابعين بزاف. تصدمت، قلت لها كيفاش عرفتوا؟ انا ما عمري قلتها ليهم وما عمري حاطه في les informations ديالي تما ديال هذا زعما بانني influencer، حتى سميتي مكتوبه بالكوريه، يعني كاتبه بالكوريه عندهم، يعني no way شي واحد ينوض ويقلب عليا في الانستغرام. قالت لي المعلمه الاولى ديال اريم، كانت واحد المعلمه قبل من هذه اللي جابوا جديده، المعلمه الاولى كانت كتطلع عندها انستغرام، كانت كتقلب في explore وهذا وطلع ليها ال profil ديالي. تخيلوا طلع لها شي فيديو ولا شي حاجه. المهم قالت لي طلعتي ليها، وجات هذيك المعلمه ووراتها للمديره اللي كنت كنهضر معاها قبيله، وراتو للمديره وقالت لها راه مامات ناديه هاد مامات اريم. قلت لها واش ماما اريم هادي؟ المهم شافوا بانه عندي متابعين بزاف والفيديوهات ديالي زعما فيهم les vues بزاف وهذا الشيء كامل. فبقينا كنهضروا على هذا الاساس، وريتها الفيديوهات اللي كندير مع اريم. قلت للمديره واش عندك انستغرام؟ قالت لي ما عنديش انستغرام، راه غير المعلمه اللي وراتني، المعلمه الاولى اللي وراتها الفيديوهات ديالي، وتقدر كاع تكون متابعاني انا دابا وما عارفاش. هي راه مشات دابا، ما بقاتش كتقري في الروض اللي دايره فيه اريم دابا، حيت جات معلمه جديده ومشات، ولكن تقدر تكون مازال متابعاني في الانستغرام. المهم عطاوني cadeau. انا البنات غادي نفتحوا ال cadeau اللي جانا، حيتاش خاصني نمشي ندير sport، غادي نمشي la salle. واو، هي قالت لي شنو هو، خاصني نشوفو بعيني شنو سميتو. Crémant de Marseille. او هادشي بالفرنسي، شي حاجه bougie، شي حاجه ولا لا. Okay، او في جوج ولا oui فيه جوج hand cream. I like it. نشمو الريحه، نشمو الريحه. Okay، مسدود. ريحه fraîche، ما قوياش بزاف. ما فيش شي ريحه ديال الورد ولا parfumerie، شي ريحه ديال بارفان. ما فيش ريحه بارفان. هادشي ديال الدراري الصغار. المهم يكون كيرطب، ماشي مهم الريحه. Mais عجبني شي حاجه كيبان شي حاجه nice، شي حاجه زوينه صراحه. اليوم دوزت وقيت زوين مع الوليدات، عطيتهم ياكلوا، دوزنا وقت زوين الصراحه، دوزنا وقت زوين. وحتى مع المديره هضرت معاها على اريم شنو ناقصها شنو هذا. دابا خصني نمشي la salle. وهنايا البنات غادي نسالي الفيديو ديال اليوم، حيتاش كنظن طويل، غادي يجي طويل. غادي نسالي الفيديو ديال اليوم، نشوفكم في vlog اخر ان شاء الله، ولا فيديو الجاي، ولا شنو غادي ندير ان شاء الله في الفيديو الجاي. انتظروا، bye.